السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا الكرام، جبت لكم الحلوة صحية 100% لأصحاب الرجيم أو المرض السكري أو القولون العصبي أو اللي تابع النظام الغذائي الصحي. الزلافة ديال النخالة ديال المهم ديال دقيق القمح، طحنتها حتى ولات بحال هذا الشكل. كنضيف 3 البيضات، قبصة ملح، كاس ديال زيت الزيتون، قشور الحامض او قشور الليمون، نتوما على حسب النكهة اللي حبيتو. 60 غرام ديال التمر، الا ما عندكمش التمر المعجون بحال هكا ضيفوا 6 او 8 تمرات. الا بغيتو ديروا الحلوة ديال اصحاب السكري ما ديروش التمر نهائيا. ضفت الزلافه ديال النخاله اللي طحنت قبل، وكنحرك كلشي مزيان. كأس ديال الكوك، وكنطحن كلشي مزيان وكنخليه يشرب تقريبا 10 دقائق، راه باقي جاري. بعد 10 دقائق ولا متمسك، شربت النخاله وشرب الكوك. كنضيف نصف ملعقة بيكربونات، ملعقة صغيرة من خل التفاح طبيعي بلاصة ديال الخماره الكيماوية. كنضيف هادشي، كنشكل كريات صغار متوسطين نتوما على حساب الشكل اللي حبيتو، وكنزينها بكاوكاو في الوسط، وكنديه للفران تقريبا 180 درجه تتحمر مزيان، وبالصحه والراحة. كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو اللي فيه القولون العصبي، لحقاش هاد الحلوة صحية وخفيفة، او اللي فيه المرض السكري او اللي تابع النظام الغذائي الصحي.